لما طلعت من مية البحر توا وانا سارح معدي غسلت بمي حلوة. ليش؟ عشان من خوف ما يصيبني ميكروبات او اي حاجة في رجلي او في ايدي او في وجهي. لاني انا طلع لي من مية المينا، طلع لي حبوب في رجلي تماما وتعالجت. اليوم لما انا بدي اعدي في مية ومية ملوثة، وهي المجاري غاد جنبك يعني مش بعيدة، بتصور وبتشوفها، هاي هديات، هذه مجاري كلها ملوثة. يعني انت بتعدي مرة على مرة مرة على مرة بتلاقي رجليك بتتلوث، ايديك مثلا بتغسل حاجة، رجليك بتطلع بصير حبوبات في رجلك، يطلع لك دمامل، الله يعزك، حاجة يعني مقرفة. من ايش؟ لو مي نظيفة بيصيبني المرض هذا، مع انه مية البحر يعني دواء، بس بطلت هالقد دواء، صارت هي بدها دواء، بدها علاج. احنا اللي بنسرح فيه بناكل فيه، سرحنا بناكل، ما سرحناش بناكلش. هذه كل حال الصيادين، معيش مصاري عبي مي حلوة. من وين بده يجي المصاري وانت مسكر علي البحر؟ من وين بده يجي وانت بتطخ علي؟ بدك تروح هلقيت يا محمود انت؟ ايه؟ طب تاخذ السمك تبيعه اول؟ تعبان انت؟ ايه؟ تعبان. طب يلا دق سلف وامشي هيك عشان اوصلك لفوق وتروح. يلا امشي. دوا دوا سليم. والله الحياة صعبة، الحياة صعبة. مية زي الخلق ما فيش، عيش زي الخلق ما فيش. أنا معي 10 أنفار، معي 5 بنات و3 أولاد. أنا أحيان بلاقي مي مالحة بحممهم، أحيان بلاقيش، أحيان ولا بلاقيها ولا لحمام ولا لجلي ولا لغسيل، أحيان غسيلي بقعد في الشهر مرمي، ولما بلاقي المي بغسله، ما بلاقيش مي بغسلوش، بضلوا مرمي. ونفس القصة أولادي نفس القصة، بلاقي مي حممهم بحممهم، بلاقيش برضك بضلهم بحممهم. عندي البنت الصغيرة، عندي البنت والولد صاروا أصابيعهم يتقشرن، زي كيف البني آدم لما بنحرق عمر من الحرق الجلد كله يرتفع. عرضتها لدكتور، هي بتقول لي هذه من البيئة اللي انتم فيها وسخة. بدهان هالكبار هم خلص. تعالي هين، تعالي هين، تعال تعال تعال، مي مي، تعال تعال تعال، ها شويش خلاص. طب خلاص خلاص يا ماما، شويش. تعالي ايه. طيب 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 شوي، طولي روحك يا بنت. هذا ما هيش حياة، هذه لا تصلح من مرة الحياة. مية. ماشي. مية مية. ماشي. مية. ايوه هات هات اسقيها مية يا علاء. تعال تعال كبها كبها واشطفها. اشرب مية. خلاص صحة. بس بس خلاص انزل. خلال السنوات القليلة الماضية لوحظ زيادة في تلوث في عدد العينات التي يتم جمعها من خلال برامج الرقابة من مصادر المياه الرئيسية. لوحظ أنه في هذه الآبار في المصادر وجود نسب عالية من التلوث البيولوجي. لهذا انعكس في زيادة واضحة في تسجيل معدلات الأمراض تنتقل عن طريق المياه، بما فيها طبعا الإسهالات بأنواعها المختلفة، التهاب الكبد من النوع A، حمى التيفوئيد، حمى الديزنطاريا، الطفيليات، لدرجة أن كنا على وشك الإعلان عن وجود وباء من هذه الأمراض. فكنا نرجح أنه أحد الأسباب الرئيسية لظهور هذا الوباء هو طبعا تلوث مياه الشرب، أو طبعا تلوث المنتجات اللي تستخدم فيها أو الأطعمة اللي تستخدم فيها طبعا مياه الشرب الملوثة. كمية المياه الجوفية هي كمية محدودة، البؤرة مزدحمة جدا بالسكان، وبالتالي يتم استنزاف الخزان الجوفي ولا يوجد طبعا تعويض لهذه الكميات المستنزفة. من أين يأتي هذا التلوث؟ هذا التلوث يأتي نتيجة عدم معالجة مياه الصرف الصحي، تضخ مباشرة إلى مياه البحر، وبالتالي تسرب مياه البحر الملوثة بمياه الصرف الصحي إلى المياه الجوفية، ناهيك طبعا عن ملوحتها وزيادة نسبة التلوث الكيميائي. عدم التمكن من إدخال المعدات والأموال اللازمة لاستكمال مشاريع تحلية مياه البحر، وحتى أيضا محطات معالجة مياه الصرف الصحي المنوي إنشائها والتي هي تحت الإنشاء حاليا، قطاع التيار الكهربائي اللي هو السبب الرئيسي طبعا في توقف محطات معالجة الصرف الصحي وبالتالي ضخ المياه إلى البحر. كل هذه الأمور الاحتلال يلعب دور أساسي فيها، وهو الناظم لهذه المنظومة العقابية الجبارة التي تنفذ على المواطن في غزة. عندي محمود أخويا، كل المينا بتشهد مين محمود مراد. كان ريس معروف من الريسة، اللقب تاعه الدقور. صحته كانت أحسن مني. مية الماسورة كان يشرب منها، تتفجر عنده الكلاوي وتتفجر عنده الشرايين. محمود بيشرب من مية البلدية. لما أخذناه له الدكاترة بيقولوا عنده فشل كلوي، ما فيش حل. طب إيش المشكلة تاعته؟ من إيش؟ طلع سببها المية، مية البلدية. أنا لما دخلت الجسم كانوا 5 أطفال، لقيت 600 بني آدم عندنا مرضى كلى من جسم المي. يعني هيو بقول لك محمود هو من نفس المرضى، بقول لك أول ما دخل كانوا 6 انفار، اليوم عندهم 600 نفر غسيل كلى من وراء مشكلة المية، مية البلدية. هذا المستشفى تبعنا هنا غير مستشفى الأطفال. أنا طولان صرت عشان شربت الحليب. هاي قالوا لي اشرب حليب بتطول. ابعتي لي تعمل ليش حالك، اطلع لك فوق وارقص لك. يلا زقفولي. ابراهيم. كيف الشهادة؟ وينها؟ صراحة أطفال من غسيل الكلى الآن أصبح عندنا أكثر من حوالي 50 طفل بغسلوا كلى كل يوم، وهذا العدد يتطور ويزداد طرديا. يعني تقريبا كل سنة بيزيد العدد عن السنة اللي وراها تقريبا الضعفين أو الثلاثة، وهذا طبعا كله من مشاكل المياه الغير متوفرة في قطاع غزة. يلاقي شهادة تكون كويسة، بفحص لك السكر إذا لازم ندي لك. يوجد عندنا زيادة سنوية في مرضى الفشل الكلوي. هنا في مدينة غزة تقريباً 13%، في الشمال 14%. وأنا أعتقد أن الموضوع مرتبط أكثر بموضوع تلوث المياه وزيادة نسبة الأملاح والمعادن الضارة للجسم والتي تؤدي إلى الفشل الكلوي مثل النيتريت والفوسفور والرصاص والكبريت. طبعا نتيجة أنه وجود في مياه ملوثة هنا وعدم مقدرة الناس على شراء المياه، فهذا طبعا يؤدي إلى قصور في شرب المياه، وطبعا هذا يؤدي إلى التهابات متكررة في المجاري البولية، يؤدي إلى تكوين حصوات وأملاح، وهذول يعتبروا سببين رئيسيين في قصور كلوي وفي فشل كلوي إذا الموضوع هذا أصبح متكرر ومزمن. الحصار أثر على المرضى، امسكها من عند المياه إلى حبة الدواء. المياه غير صالحة للشرب، الدواء غير متوفر. الإسرائيلي يمنع المرضى من التنقل، يقدر يتلقي العلاج. المرضى لا يوجد لهم طعام صحي يأكلونه. الفقر المدقع بخلي الناس إن الطفل إنه ما يقدروش أهله يشتروا له علبة حليب. في بعض الناس بيقدروش يشتروا حتى المياه الصحية، هذه اللي بنقول عنها صحية وهي غير صحية 100%، ما يقدروش يشتروها من المحطات التحلية، بنروح بيستخدموا المية العادية. بيجينا الطفل بحالة من الإسهال والجفاف الشديد جدا، في بعض الأحيان يدخل عناية مركزة لأنه فقد سوائل كبيرة وبالكاد نلحق الطفل، يعني لو ترك لأكثر من ساعات ممكن يتوفى أطفال زي هيك. أنا بشتغل عشان محتاجيش الناس. الشمس بتحولنا واحنا بنشتغل وتعب الشغل. أنا حاسس حالي شاب وأنا مش شاب، يعني طفل. أنا بصرف على أخواني، المهم يعني يصيروا متعلمين. أنا بطلت من المدرسة من صف رابع عشان أبوه مريض ولا بروح ولا بيجي. بديت جبت له حمار وكارة على عزقه وبطلع عليها. أنا بطلت ابني، ولكن أنا مقهورة من جوا قلبي مقهورة. ليش بطلت ابني؟ عسبت يجيب لي 5 شكل و6 شكل يصرف عليش على البيت اللي احنا فيه. وعلى بروح يعبي لي مي، كل الشغل على راس على. المي من الأساس مش ملاقيينها، كيف أنا بدي أدور مستقبل لأولادي؟ المستشفى فيها كثير يعني صعاب كثير، يعني ممكن إنه الطفل اللي بتلعب معاه اليوم ما تلاقوهوش ثاني يوم، بزيد وضعه إلى أسوأ، فبكون في عناية مركزة ممنوع حدا يشوفه. أو مثلا في طفل كل يوم والتاني بتروح تلعبه، فجأة بتلاقيه غرفة العزل. غرفة العزل يعني stop، يعني وضع تدهور، مناعته صعبة. طبعا فيش تقدر، مش هقدر احكي لك انه ايش انت بتحس في الصعوبة، لانه هذا ايش من القلب. غزة كلها عايشة على ماكينات زيها زي المرضى. المرضى عندهم ماكينة تغسلهم الدم عشان يعيشوا، واحنا بنجيب الماكينة تنقلنا المي عشان نشرب منها وما نصيرش مرضى. وكنا بنصارع عشان الحياة. طول محطات المعالجة لا تعمل في معالجة مياه الصرف الصحي وضخها في مياه البحر دون معالجة، ستزداد هذه المشكلة تفاقما ويزداد وضع مياه الشرب في قطاع غزة كارثية. الحلول هذه حلول سياسية بامتياز، المفروض السياسيين يحلوها.